السلام عليكم. شارف هذا العام على النهاية، ساعات قليلة وسيأخذ معه كل اللحظات والأوقات التي عشناها فيه بحلوها وبمرها، ولن يبقى منها سوى ذكريات. احتفظوا بالجميل منها الذي أسعدكم، ولا تأخذوا للسنة الجديدة أي شيء يزعجكم. انسوها، اتركوها، دعوها، دعوها من الماضي. ضعوا كل شيء سيء خلفكم ولا تزعجوا أنفسكم به. فلنكن في السنة الجديدة كما نريد وكما نتمنى، ولا نسمح لأحد أو لشيء أن يفرض علينا وضع معين أو شعور ما يحبطنا ويؤخرنا. نتذكر دائما أين كنا وكم خطوة تقدمنا وما علينا أن نفعله، ونبدأ سنة جديدة بإيجابية وسعادة وحسن الظن بالله في تحقيق كل ما نتمنى بتوفيقه في المقام الأول، ثم بعملنا وباجتهادنا. تفاءلوا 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 حتى تجدوا تفاؤلكم حقيقة. اللهم اجعل بداية هذا العام لنا جميعا بداية القرب منك والإحسان إليك. اللهم اجعلها سنة جديدة أفضل من سابقاتها، سنة خالية من المصائب والكوارث والأوبئة، سنة تتغير فيها أقدارنا لما نتمنى، سنة بعيدة عن كل شيء يؤلم قلوبنا، سنة تحقيق الأحلام والأمنيات، سنة بلا فقدان أحباب ولا خيبات، سنة بإذن الله يكون فيها أهلنا وكل الأحباء بخير وعافية وفي أفضل حال. كل عام وأنتم بألف خير وصح وعافية ورزق وفير من الله أكرم الأكرمين، والله يحفظكم ويحفظ غنيكم.